الخيول لأمل دنقل. الفتوحات في الأرض مكتوبة بدماء الخيول، وحدود الممالك رسمتها السنابك، والركابان ميزان عدل يميل مع السيف حيث يميل. اركضي أوقفي الآن أيتها الخيل، لست المغيرات صبحا ولا العاديات كما قيل ضبحا، ولا خضرة في طريقك تمحى، ولا طفل أضحى إذا ما مررت به يتنحى. وها هي كوكبة الحرس الملكي تجاهد أن تبعث الروح في جسد الذكريات بدق الطبول. أركضي كالسلاحف نحو زوايا المتاحف، صيري تماثيل من حجر في الميادين، صيري أراجيح من خشب للصغار الرياحين، صيري فوارس حلوى بموسمك النبوي، وللصبية الفقراء حصانا من الطين، صيري رسوما ووشما تجف الخطوط به مثلما جف في رئتيك الصهيل. كانت الخيل في البدء كالناس برية تتراكض عبر السهول، كانت الخيل كالناس في البدء تمتلك الشمس والعشب والملكوت الظليل، ظهرها لم يوطأ لكي يركب القادة الفاتحون، ولم يلن الجسد الحر تحت سياط المروض، والفم لم يمتثل للجام، ولم يكن الزاد بالكاد، لم تكن الساق مشكولة، والحوافر لم يكن يثقلها السنبك المعدني الصقيل. كانت الخيل برية تتنفس حرية مثلما يتنفسها الناس في ذلك الزمن الذهبي النبيل. أركضي أوقفي، زمن يتقاطع، واخترت أن تذهبي في الطريق الذي يتراجع، تنحدر الشمس ينحدر الأمس، تنحدر الطرق الجبلية للهوة اللانهائية، الشهب المتفحمة، الذكريات التي أشهرت شوكها كالقنافذ، والذكريات التي سلخ الخوف بشرتها. كل نهر يحاول أن يلمس القاع، كل الينابيع إن لمست جدولا من جداولها تختفي، وهي لا تكتفي. فاركضي أوقفي، كل درب يقودك من مستحيل إلى مستحيل. الخيول بساط على الريح، سار على متنه الناس للناس عبر المكان، والخيول جدار به انقسم الناس صنفين، صاروا مشاة وركباعا، والخيول التي انحدرت نحو هوة نسيانها حملت معها جيل فرسانها، تركت خلفها دمعة الندى الأبدي، وأشباح خيل وأشباح فرسان ومشاة يسيرون حتى النهاية تحت ظلال الهوان. اركضي للقرار، واركضي أوقفي في طريق الفرار، تتساوى محصلة الركض والرفض في الأرض، ماذا تبقى لك الآن؟ ماذا سوى عرق يتصبب من تعب، يستحيل دنانير من ذهب في جيوب هواة سلالاتك العربية، في حلبات المراهنة الدائرية، في نزهة المركبات السياحية المشتهات، وفي المتعة المشترات، وفي المرأة الأجنبية تعلوك في ظلال أبي الهول، هذا الذي كسرت أنفه لعنة الانتظار الطويل، استدارت إلى الغرب مزولة الوقت، صارت الخيل ناسا تسير إلى هوة الصمت، بينما الناس خيل تسير إلى هوة الموت. Thank you.